والدم ولحم الخنزير. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا فإذا جاء وعد أوليهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. بارك الله فيكم. فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
فإذا جيء وعد أوليهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا فإذا جاء وعد أوليهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا بارك الله فيك حياكم الله. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. صدقت يا رب، صدقت. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها. قد أفلح من زكيها وقد خيب من دسيها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقيها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها
ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. صلى وبارك وشريف صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. शायर
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بھی بیان کر رہا ہے اور کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات بھی بیان کر رہا ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ہر عمل معجزہ ہی قبیل سے ہوتا ہے، یہ سمجھیے گا۔ تو اشعار سنیے گا، اچھا لگے دعاؤں سے ضرور نوازیے گا، اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیجیے گا، ایسا نہ رہے کہ مجھے کہ میں اکیلا بیٹھ کے پڑھ رہا ہوں، ماں بقیہ سب خاموشی کے عالم میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں اچھا لگے گا۔ شعر کو سبحان اللہ ضرور بولیں گے، ارے بولیں گے انشاءاللہ، جاگ رہے ہیں سب۔ شاعر کہتا ہے جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے، جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے، وہیں چلتے ہوئے ایک دم زمانہ ٹھہر جاتا ہے۔ شعر سنیے گا شاعر کے۔ چلا گھر سے عزم لے کر نبوت کو مٹا دوں گا، چلا گھر سے عزم لے کر نبوت کو مٹا دوں گا، بڑی نظر محمد، بڑی نظر محمد جب دیوانہ ٹھہر جاتا ہے، جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے۔ آج کل مسجدوں میں چھوٹے بچوں کو آنے سے بہت سے حضرات روکتے ہیں، اس میں بالخصوص جو تھوڑی عمر زیادہ جن کی ہوتی ہے وہ خاص طور پر عمل کرتے رہتے ہیں، معاف کیجیے کہ اس کو برا لگے تو، لیکن یہ ہوتا رہتا ہے۔ دیکھیے شاعر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کے تعلق سے، مسجد میں آنے کے تعلق سے کیا کہتا اور میرے حضور کا عمل کیا تھا اس وقت، دیکھیے گا شاعر کہتا ہے گوار مسجد نبوی کی دیواریں کے سجدے میں، گوار مسجد نبوی کی دیواریں کے سجدے میں، نواسا ہو جو کندھوں پر، نواسا ہو جو کندھوں پر، تو نانا ٹھہر جاتا ہے، جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے۔ یہ شعر اگر ہمارے فلسطینی اور غزہ کے مسلمانوں کو اپنے نظروں میں رکھ کر سنیں بڑا پیار آئے گا انشاءاللہ۔ شاعر کہتا ہے دیکھیے گا جہاں حق کو بچانا ہو، جہاں باطل مٹانا ہو، جہاں حق کو بچانا ہو، جہاں باطل مٹانا ہو، وہاں میرے محمد کا، وہاں میرے محمد کا گھرانہ ٹھہر جاتا ہے، جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کافی دقتیں آئیں مشرکین کی، کفار کی طرف سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دل بہلانے کے لیے اپنے پاس بلایا تھا، ایک سفر کروا، جیسے ہم لوگ بہت سی مرتبہ بور ہو جاتے ہیں نا ایک جگہ رہ کر، چلو ذرا سا گھوم کر آتے ہیں، میرے نبی کو بلایا ذرا سا تفریح کرنے کے لیے،
देखिए भेजता है क्या इंतजाम फरमाकर जिब्रील को, और जिब्रील किस तरह आते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठा कर ले जाने के लिए। शायर कहता है, कहा जिब्रील से रब ने मेरे महबूब को ले आ, कहा जिब्रील से रब ने मेरे महबूब को ले आ, तो तलियां चूम कर उनको, तो तलियां चूम कर उनको जगाना ठहर जाता है, जहाँ नज़रे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है। आखिरी शेर इसी मेराज के ताल्लुक से शायर कहता है, शबे मेराज आका बैठ जाए जब सवारी पर, शबे मेराज आका बैठ जाए जब सवारी पर, तो फिर वापस पलटने तक, तो फिर वापस पलटने तक ज़माना ठहर जाता है, जहाँ नज़रे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदु'उल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। फ़वैलुल लिलमुसल्लीन الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا